لكم حبايب، رانا في هارودز جايز منا. انا فيها تعجبني ال display هذا، شوف شباب شوف. اي والله دوكا كي نجيو نفيلميو يجو العباد يستقليو علينا حنا. المهم زين نوريكم هدايا. شو ال display كش دارو هي، ما شاء الله. شوف شوف تابع يا خويا، شوف واحدة مور واحدة يا، راحوا ملها يا خاوتي يا. بسم الله الرحمن الرحيم. ها ملها فارغة، ها تبعونا يا. شوف رانا في هاروتس في لندن. هادو يبيعوهم زوج ب30، شغل تحب تقرابي هكذا ال bag هدايا كلش راك تشوف 20 pound الواحد، لا زوج ب30. دوك شوف 2 for 30. دوك شتا والله، دوك شتا 2 for 30 من الجهة الأخرى كيف كيف. Anyway هنا كاين train يا خوتي. Sorry غير ما طاح لي التليفون. واش حبايب ça va شوية؟ أنا معانا في لندن. هنا كاين train بالمان، راك تعرف بالمان هادو غاليين. بالمان كاين اللي يسقيلو بالمان، كاين بالانجليزي اللي يسقيلو بالمان. هادي 650 بوندا تاع الحر، تاع الحر ويتخدم في الشينوا. شفت هادي البرادا. سان لورو قطعت برادا. هادي هذاك الطلياني زيقنا هذا، ما ولا يضرب برك. شوف ولا يضرب برك يا اخو. كان يخدم مليح مع الاول، دوك خلاص ولا يضرب برك. هادي دولتشي كابانا. ماشي يديرو ال price هنا، علاه عملنا في الكوينة. هادي 875 خاوتي تنادي. هادي شابة نسيت لقيتها في الانترنت يا صح، تبهديلة يا تقاعد يا لابس طريطوار يا. ما على باليش des fois ما يحطوش ال price. هدايا اريغاتو، هذا غير كيما خرج ودار حاله جابوني. 160 ماشي حاجة، بصح عنده لبسة شابة يا خو جابوني. هادو ترى لي خاوتي، ها شوف شابين هادو. نرفد رفد يا معليش. شوفوا البيضة 650. ما على باليش الماركة هادي يا خاوتي، اللي يعرف الماركة يقولنا شنو هاد الماركة هادي خاوتي من التحت. Jamais طلياني زانوتي. خلاص خلاص انا لقيت جوزيبي زانوتي. هادي شابة بزاف كحلة هادي، هادي دير واحد 650 كيما قلت لكم. هايلك 635، هاديك هي 650 شابة. هادي 590. مليح الصبابط واللوز. شو les riches خاوتي، لي هادو اللي عندهم العطا مكسلة. راني نحوس على مرا اختي مادموزون، ما تزوجوناش مع واحدة لاباس بيها. انا نكبرو خاوتي، الرزق على الله عز وجل، الله هو اللي يرزق، الله يرزق من يشاء. هنا السيكان، انا نحوس على واسمو ال sale تاع مول كريسماس، باش ولا مازال ال sale. تشوف الكوبي واقفين، شوف ال sale طلعوا الفوق. لا les sacs مال بي جا عندهم جديد، ال style تاعهم شغل دارو شغل فراعنة. الكسندر ماكوين هذا هو مات، كيفاش مازال ال marque تاعو؟ فاندي طلع الوقت تاعي. هذا chocolate. لا ما عندي حاجة في شوكولا يا خوتي، même كي كنت صغير ما normal، même كي كنت رقيقة ماهيش سمين صح، شغل زدت par rapport كنت رقيقيس بزاف في البلاد. و الخليجيات عندهم هنا المواكل actually تشيز غير voilà هاروس، غير الماركة غير الماركة غير الماركة. كان يجي ياكل هنا، كان يجي يقضي، كان انا بصح كنت هنا، علاش عاودت وليت لهنا؟ خمسة على ال sale يا خاوتي. لا تشوف ال food hall هنا، تقولوا ال food hall. أنا نطلع لفوق هذيك، نطلع لفوق. ما على بالي وراهم ال sale هادو. بقيت راح ال sale يا أنا كنت في الأسترالي ما على باليش. شابة يا أخو، شوف الفراعنة يا أخو. يعني بزاف ما جيتش لهاروت شو مانيش عبا كي تقدم وكدا ما توليش تدور بزاف في ال centre. كان نسكن هنا نجي، تسمع نجي الكويحة ماشي بعيدة عليا بصح لازم تبع عندي menswear floor one menswear، بصح هادي womenswear خالي والله العظيم راني مدوخ. OK menswear، لا راني مدوخ يا خوتي، sorry womenswear، انا قريتها menswear. تما تبع برك بلاكا تقول لك level 2، ان شاء الله يكونوا فيها واسمو كاس sale، ما كاش normal. انا حواسين وخلاص. انا باش نشري صباط ب600. شو هادي شحال شابة، هادو les riches هكذا يلبسو خاوتي. شوف شفت les riches هكذا يلبس كوتشي déjà، شفت عرفت لها. شوف انت تضحك على الكوسيمة هادي، هادي كوتشي خويا. انا نعرف بلا ما شفت بلي كوتشي على بالي بلي ماركة. الكوتشي هنا كاع هاي، وهنا الديور من هنا. ايش في هذاك يعس؟ غير العالم كلتي يعس خالتي، شغل يعس كوكتا كيف صالونو. لا واش كاين؟ برادا يخدموا هنا باك ويخلعوكم، كاع طلابين طلابات ما كان والو. عندهم واسمها هذيك l'ascenseur شابة، عندهم برك واسمو كاش يقولوا، على بالك تلقاه ستار في كوريا ولا واش. عندهم خاوتي عندهم البونس، تسمى هذيك اللي حشاوه، بدلو كاع الحية هنا على بالك chaque fois تلفلك، يضلوا غير يبدلو. هنا Louis Vuitton كعبة هذيك دير وقت 600، شحال دير هاد الكابا هادي؟ مكاش ال price tag، مكاش بحال خاوي مكسخة كاع. هادي شابة خو، كان هكذا كاين قهوية باستاك داخل الجيب. اش عندي حورة خاوتي؟ 2900. هادي وشنو؟ بالما، بالما. يس تشوف فيها هذيك المادة ما فهمتش علاش تشوف فيها، كاع حتى حاجة تقوم من نوع التصوير. يا بعث انا هذوك الكوافة تاع الخليجيين بقارة ماش كوفين. اختار واحد حبيبنا هنايا parce que يدورو بزاف هذاك الخامجات يقابلو كوافة. اختار واحد حبيبنا يبان عربي تاعنا، يبان عربي. كانت واحد المنظمة كبراتو لتحت، تشوف فيه كدا هو طاح على راسو. انا قلت له هادو تاع دراهم، واش قالت له خوتي؟ الله غير قالت له شري لي صباط فالونتينو خو، صباط فالونتين ديال 600 بوند باش تفاهم معاهم غدوه من داك تجي تجيبهم كاش. قالها نهار كون كافي نعطيك 600 بوند هنا. ولا انا هنا ماشي هنا نكوبي شوية نزيد نافيكي هادوك وين السيل ون. هيا خاوتي صحيت نسيي نشوفو راهم هادوك كاش ما كاين السيل. كل étage بحاجتو. هنا يا خاوتي ال furniture عندهم house فيه 6 floors، بصح كلش كي تحسب فيه 8. راك تشوف ها واحد restaurant فوق فيه rooftop مليح شباب. كي تدور هنا البلايص تاع les millions les billionaires تولي la belle vie، واخا كيولي ما شاء الله parce que البلايص تاع la belle vie. انا هو شنو هادي level 4 واش فيه؟ شوفهم يطلبوا يزح الاسترالي، قلت لكم طلابين يا donate Red Cross واسمو la Croix-Rouge dot org dot طلابين يا اخي، الدراهم اللي عندهم الشر يا children. هنا children هاك تشوف الدراري، شوف العاب وكذا كلش. وهنا النساء women's wear. راك تشوف كاش تاع Canada Goose، هاديك هاي Canada Goose. ما تعجبنيش. شحال دير Canada Goose هذيك الحمرا هذيك؟ ومن ال fish فاشي تلقى Canada Goose هادي. اصبروا دقيقة. Canada Goose دير 895 original. فهمت انا مراد نشريها، ما عندي دراهم نشريها. 895 training بالك، نحب ال training. مش جاكيطة normal maximum تضرب ماركة هذه واسمو، راني ضاربها هذه ب 300 واسمو. هاي North Face، North Face 300 normal، بصح 900 ولا ما شريهاش. انا نشوفو كال sale هنا تاع sport هنايا. شكيت قالت لي، سقسيت واحد المنظمة قالت لي ما كان والو. لو نزيدو نشوفو كيما يقولك، سقسي وزيد تشوف. ما كاش sale. هذا التريكو تاع فرنسا شحال يدير؟ 69 بونتا. تريكو تاع تشيلسي شحال يدير؟ توتنهام. هادو تاع الدراري. انا ولا يوكوهاما هذا كمان مان. شوف خدمة تاع الطينوط deuxième choix واقيل، ما على بالي ما كاش ال price. ندورو شوية خاوتي. Ladies and gentlemen, Harrods will be closing for business in a few minutes' time, and our sales associates will be delighted to help you with your final selections. راح يغلق. ما كاش sale يا اخو. اخترت جيت والله شريت bien sale وكذا. من ندخل تكنولوجي ولا التكنولوجي هادي تبع بالكانو. شوف يا خو les TV، شوف شوف هذا دي ستوازن تاع TV يا LG. هذا غير قول زوج سوني 4K. هذه تقول راك عايش معاهم هنا. هادو واسمو buggy scooter. هادي شحال ديال ال buggy هادي؟ ماشي حاجة، 740. انا كتقول هذاك ال TV هذاك شو هذا TV. هيا خلونا نقول كادر يا اخو. هذا يدير والله صدق ولا تصدق خويا المدني 108 طوازل اسمه Aqua Vision 4K LCD TV فيه 24 carats بصح تاع ذهب. هذا ذهب شوف. تاع TV كان يشرو والله غير يشرو الامراء هادو كدا يشرو هادي تاع ال gaming. هاي دخلت هنا الهاروت 30,000 يشرو هادوك. تشوف les écouteurs وعلى les Anglais في display خالي. les micros هذا وشنو 1 TB 400. تجيبو قل كاع PlayStation. فهمتوا خوتي؟ 100,000 هذاك تاع TV لا كاين يشري، انا حلفت لكم. هذه سامسونج، هذيك شغل السينما يا اخي. هذيك اليوم الناس عايشة وتريح، تريح تقوها normal. شو تريح قبل هذه screen حتى لتملا. لا عرفوني يا اخي. 300 بورش، هذا 5000 بورش. هادي ابل تاني كاينو بابا. نهبطو من تحت. لا ما بي خوتي، ولا كنت تسمعوني ولا ما كنتش تسمعوني، I'm sorry ولا ما سمعتونيش.